بعد الاستثمار الإعلامي جاء دور الاستحقاق السياسي بحادثة الطفل شام. اليوم شفنا أسماء الأسد زوجة بشار الأسد المجرم الكيماوي أجرت اتصال مرئي مع الطفل شام بالإمارات في محاولات من نظام الأسد لاستغلال حادثة الطفل شام، كما حاولوا استغلال كارثة الزلزال في الشمال السوري المحرر. يا أسماء الأسد يا زوجة المجرم الكيماوي، والله لو بتزوري جرحى سوريا وبتطعمي أطفال المجاعة بإفريقيا وبتتكفلي بذوي الاحتياجات الخاصة بالعالم، ما بتغطي عارك وإجرام بشار يلي قتل من أطفال سوريا أكثر من 100,000 طفلة وطفل مثل الطفل شام. في عمل ممنهج لإرسال هؤلاء الأطفال الجرحى إلى الإمارات. ليش مو على قطر؟ ليش مو على أي دولة خليجية؟ ليش مو على أي دولة أوروبية؟ ليش حصرا على الإمارات يلي عم تطبع مع نظام الأسد؟